لا عم تروح رصاصي ويلي ما انكسك يا الهي. خلص الله نغم. كيف عم بسألك انا انت عم تخبي بتقول لي العين؟ ما تلخش من هون، انا قصدي على الكنبة بالاخر. قلت لي لتحت يا اهبل، الان ما في تحت غير هون. والله طب قول لي انا نكلم. انا طالع الدرج. اوه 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 اوه. سلخنا الاثنين ورا بعض. كنت عم ضرب للشيرو مو هيك يا كلب، ما كنت شايفني. والله اخذت داري دغري. خالتي عم صفقني صاروخ براسي. فجأة انت فجأة يلا صاروخ حط لي كوب شوت، ضربني صاروخ وكتب لي كوب شوت. بعرف. فجرت انت انا واللغم. اللي حتفتح. قولي الله بحبك يا شيرو. بس لك. مو لك ليش قتلني؟ كنت بدي اقتل محمد يا زلمه. والله عطان كنت تركتك. قلت لك روح، قلت لك روح. قتلني. خلص عش. سلخت. اوه سلخني واحد. عمى ما مات له 9 يا زلمه. عمكي بس ينقص دمك بصير يعمل. اها اركض بحافري مو هيك أميرة بلادي. اللي بحب النبي يخلي. اللي بحب النبي يخلي. كيف دمي؟ ضربتين بس، ضربتين. المرة راحت علي. مو انا اللي قتلته. يا حبيبي هذا بلش جديد يضرب صواريخ. انا ضربتك صاروخ ابو خليل، شو سبقك؟ سبقني. انا ضربتك صاروخ، عرفت كيف؟ بس هو شو؟ هو كان منيشن. من وين عم يسلخني هذا؟ ما كنت شايف. لحظة محمد، لحظة لحظة يا تعرف ما حدا يقتلني، انا بنص الساحة. ابو حمي مو هيك يا زلمة، تفضل بنص قلبه. مو انا اللي قتلته. لك مين؟ مين اللي عم يقصف؟ انا اللي قصفته، مو انا اللي قتلته، انت او شيء. يا كلاب، 2 على 1. اجا لعندك حميد. خالته ضربني قنصة انت ما صرت. يا جماعة ترجع حمي. ها؟ حمي الثاني.